نحن as Airwell Lebanon في عنا air conditioning units starting من الwall type حتى duct units, VRF systems, chillers و package units. مانجينج دايركتور لميجا ماب، رايت؟ فيك تخبرنا اكثر عن الشركه تاعكم؟ نحن we are a startup company. It's been a year. بلشنا بالسوق ك سيت اب للكمباني. قمنا هلا بالسوق الافكتيف ورك شهرين. نحن اليوم وكلاء للفي ار اف سيستمز ايرويل فرانس. ايرويل فرانس هي ماركه للايسيات عمرها تقريبا 70 سنه اكثر شوي بالسوق العالمي، موستلي موجوده بيوروب، بساوث افريكا، نورث افريكا وسنترال افريكا. اليوم في عندنا فوكس على الميدل ايست. نحن از Airwell Lebanon في عنا air conditioning units starting من الwall type حتى duct units, VRF systems, chillers و package units. كيف لقيتوا وجودكم بمعرض بروجكت لبنان؟ هو بروجكت لبنان هو المعرض المهم بالنسبه للاندستري تبعيتنا. It's a good exposure لسوق جديد اللي نحن بالنسبه لنا مبلشين فيه، اللي هو الاير كونديشننج يونتس. بتمنى لكم التوفيق ونورتنا.